السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. تحياتي كامل لكم من الحداده للحداده، معكم كيما كل يوم خوكم يونس بن بحا في فيديو جديد. اللي ما يعرفونيش روحوا يزوروا قناتي يكتشفوا بزاف des vidéos، اللي يعرفوني مرحبا بكم من جديد. اليوم رانا يوم الجمعة، انا اخذكم معايا في جولة قصيرة في مول تاع تشيري هيل. هذا المول معروف بزاف وخاصة في هذه الأيام، خاطر علاش رانا في أواخر شهر نوفمبر، أنا في وسط شهر نوفمبر، لكن مع آخر شهر نوفمبر كاين Black Friday. Black Friday هذه حاجة يعني يديروا فيها بزاف discount، يديروا فيها promotion، الناس ينقصوا بزاف في les prix. فحابين نديروا جولة قبل ما تصرى هذه، قبل ما يلحق Black Friday، ومور ما يلحق Black Friday نعاودوا نجيو نديروا دار هنايا، فتبعونا ارواح معايا. Let's go. Shall we go? Let's go. Let's go. Alright, let's go. هذه الدخلة، بسم الله. هذه الدخلة تاع بالحوايج. الحوايج تشوفوا في les prix هذوما، par exemple هذه راهي 19، ممكن في ال Black Friday راح تولي بالك 9 ولا اقل. المهم هذوما جهة عنزة، دخلنا من هذه الجهة، دوك نروحو من الجانب هذيك. وهذوما بمناسبة Christmas، Christmas لنا وجهي احتفالات. كيما زعما سوايع Apple، زعما iWatch، هما سميتها iTouch. هذوما 29 دولار، 99، 30 دولار، وراهم already sale، يعني راهم دوكا راهم promotion. وهذه تاني شابة. Oh, this one with AirPods. هذوما غاليين شوية، هذه 70 دولار iTouch. هذا السوايع تاع les hommes تاع الرجال، واو شابة شابة. هذوما كامل 24 دولار، 25 دولار. Bon هنايا مازال ملحقناش ال Black Friday، يعني نحكي واحد تلقاهم prix fort fort بزاف. جنبي هذا شوية انايا، وكاين مليك بزاف منا. This for women. No? No? For men. Yeah, for men. But just Christmas package. هذوما غير 20 دولار برك، جايين شوية صغار عليهم. خاوتي كيما هذا حانوت تاع Nike، يبيع فيها ال Nike، يبيع فيه بزاف حوايج لداخل. هادو ما نشوفو شحال les prix تاعهم، هادي 100 دولار، 100 دولار، 100، هادو كامل كامل. انا شفت وحده عاملين فات في ال Black Friday شفتها ب 50 دولار، يعني راح يحكوا ال 50 هذوما like normal يحكوا ال 50، يعني 50% discount. واش كشتي. Bon الحانوت كبيرة، فيه بزاف صوالح لداخل. هذا ال Nike خاوتي، هذا حانوت تاع حوايج تاع les jeans، سراول جين على راسهم، على راسهم les modèles كامل، راهم دايرين promotion. هذوما سراول كيما هذا سراول كلاسيك 3 ب 55 دولار، وهذا ال prix يعني prix شباب بزاف، شباب بزاف. هذا le prix هنا ب8 كان. هذوما زوج ب 45، زوج ب 45، اون survêt منيك 10 دولار. يعني هذو les prix شابين par rapport راك تشري في بلاصة زعما نقية، زعما تشري في مول، ما تشري برا. اونجلي veste هما 19، اونجلي veste فيلا. كيما discount 40%. كيما هذا خاوتي يبيع les costumes هكذا تاع الرجال، وهذا يخدم لك وحده على حسابك. وشوفوا شحال راه ال discount، انا راه 70%. راكم تشوفوا Black Friday price now، يعني 70%. ندخلوا نديرو دار عنده الداخل. سوكينغ الجيرينو امس بابط انا هذه اللي عجبتني كامل بها. خوتي واش رايكم في الاحمر؟ حطه كيما هكذا لا خلينا كورت البوكيمون، اللي يعرفوا بوكيمون الجيل الذهبي. هاي في قلبها حيوان. او بيكاتشو، لا غير بيكاتشو في قلبها هذه. هنا هذوما اللي يحبوا يلعبوا يقمروا يربح هذا الجيب. جيب جيب جيب، الله يبارك. آلة هذه عندهم هذه البلاصة اللي يحب يدخل يتصور مع بابا نويل. هاو قاعد من هيك. بابا نويل يدخل يخلص هنايا، يدخل يتصور بمناسبة تاع شكوبي هذوما. Hello يا إزرية. You know, I thought it's fake. It's fake, man. Oh my God. Christmas. خالتي هذوما هذا حانوت complet يبيع صوابن صابون، انواع تاع صابون وانواع تاع They're usually 3. I'm sorry, but they're usually 3.25. If you buy today, it's 1.25, and it's a garantía de por vida. Si te daña la plancha. راح تقول لنا كيفاش يستعملوا هذه l'appareil تاع شكوبي. عندها matériel الشعر، كل وحده انواع تاع الشعر تاعها هنايا، كل وحده عندها الاخرى. كاين اللي حراش، كاين اللي رطوب، كاين اللي المهم هذا شعر اصطناعي حيسيو به. شومي يا الصوص. المهم جبتهم الباطه من هيك وتوري لك واش يساعدو. بدك على الماساج. واخيرا خوتي في هذا الفيديو حبيت نقول لكم راهو كمل، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. هذا فقط كان جولة خفيفة وريتكم اسعار مبدئيا قبل ما يديروا كامل promotion في les malls. ان شاء الله بدنا على سمانتين، عاود نرجع ولا نروح بلايص خير منهم ونشوفوا les promotions نهار التالي. حبيت نقول لكم دمتم اوفياء، تهلاو في روحكم، بقاو على خير، ونتلاقاو ان شاء الله بعد هذا الفيديو ان شاء الله. وما تنساش abonner في la page، j'aime، ديرنا تعليق شباب، commentaire شباب كيما انت يا شباب. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. ايا السلام عليكم، دمتم اوفياء، بقاو على خير.